السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكم في قناة وفي الكروشيه. ان شاء الله النهاردة هنعمل مع بعضنا فيديو جديد بغرزة جديدة، اتمنى ان شاء الله ان هي تكون سهلة وبسيطة وتقدروا فعلا تطبقوها في شغل كتير جدا. تمام، انا بشتغل العينة معاكم بإبرة رقم 3، وكمان بشتغلها بخيط اسمه برنسس. تمام، خيط ده جميل جدا وناعم جدا وحجمه وسط ما شاء الله. خيط سلس جدا في الشغل، بيريح قوي في الشغل، جميل. هشتغل معاكم العينة بتاعتي بلونين، اللون الابيض واللون الاصفر. احنا مش بنحدد عدد غرز معين، احنا بنعمل مثلا لغاية لما نوصل للعرض اللي احنا محتاجينه. فانا هبتدي معاكم العينة بتاعتي باللون الابيض، هبتديها ب20 سلسلة. تمام، هبتديها ب20 سلسلة، وهبدأ ان انا اعمل اول 4 صفوف عبارة عن غرزة حشو. تمام، طبعا زي ما انتوا شفتوا عملت عقدة البداية ازاي، وعملت 20 سلسلة. بعدها دخلت في اول سلسلة قابلتني عملت فيها غرزة حشو، كملت بقية الصف كله غرزة حشو، وبعدها برتفع سلسلة والف الشغل واكمل كمان 3 صفوف تانيين غرزة حشو. هيبقى معايا باللون الابيض 4 صفوف غرزة حشو.
طبعا زي ما انتوا شفتوا انا وصلت الخيط ببعضه ازاي. مش بقص الخيط، باجي لاخر غرزة حشو انا عملتها في الابيض، بدل ما ارتفع بيها بفكها، بيبقى معايا 2 على الابرة، باجي عقدة الخيط الاصفر او ايا كان لون الخيط اللي انا هستخدمه، وببدأ اعمل سلسلة. وبعد كده في العينة بتاعتي بقى عشان ابدأ اللون الجديد او ابدأ العينة بتاعتي، بعمل اول غرزة حشو معاكم، وبعدها بعد الصف الاول والتاني والتالت لتحت اللي هو في الصف الابيض او باللون الابيض، بدخل فيه اخد خيط واطلع بيهم الاتنين زي ما انتوا شايفين بالظبط كده. بعدها بكمل صف حشو فوق الصف الاصفر او فوق العينة، يبقى انا بدخل في الصف التالت في اللون الابيض، باخد لفة واخرج بين اللفتين على الابرة زي ما انتوا شايفين. طبعا لازم انهيها بغرزة حشو زي ما بدأت الصف بغرزة حشو. طيب زي ما انتوا شفتوا ارتفعت سلسلة ولفيت الشغل ودخلت في اول سلسلة قابلتني عملت فيها غرزة حشو، واكمل الصف لحد اخره بغرزة حشو. بعد كده هرتفع سلسلة وابدأ في الصف التالت بتاعي، هاخد لفة وادخل من ورا الخيط الاصفر اللي انا عملته ده، اللي انا دخلت بيه في الصف التالت في اللون الابيض، وهاخد لفة وبعد كده اخرج من ال3 لفات كلهم. هتشوفوا الطريقة بالظبط في الفيديو. اهو زي ما انتوا شايفين باخد لفة وادخل من ورا الخيط الاصفر، اخد لفة كمان واخرج منهم كلهم زي ما انتوا شايفين بالظبط، غرزة واضحة جدا. وبعدها برتفع سلسلة وبعمل صف رابع حشو. تمام.
طيب زي ما شُفتوا برضه أنا وصلت الخيط إزاي، يبقى أنا خلاص خلّصت العينة اللي هي بالصف الأبيض، خلّصت العينة sorry اللي هو بالصف الأصفر، وبعد كده ما قصيتش الخيط وصلته ببعضيه، ورجعت ارتفعت 4 صفوف لون أبيض بغرزة حشو، تمام، رجعت ارتفعت 4 صفوف بغرزة الحشو، وبعد كده هاكرر نفس العينة تاني أو نفس الغرزة تاني لحد ما اوصل لعدد الصفوف اللي انا محتاجاها، او لحد ما اخلص مثلا العينة بتاع الشغل بتاعتي، تمام. يبقى انا بكرر نفس الغرز على مدار العينة كلها. طيب انا هنا خلاص وصلت لنهاية العينة. بعد ما اخلص الصف ده بعمل صف غرزة حشو، تمام. هوريكوا شكل العينة في الاخر. اتمنى فعلا ان يكون الفيديو عجبكم، تكون الغرزة عجبتكم وتقدروا تستفادوا منها، واتمنى كمان ان انتوا تكونوا مشتركين في القناة، وما تنسوش تفعلوا زر الاشتراك عشان يوصلكوا كل جديد. بصوا ما شاء الله العينة شكلها جميل ازاي. ده ظهرها، ده ظهر العينة، شوف بيبقى عامل ازاي. هنا ده الوش بتاعي. ما شاء الله العينة شكلها تحفة جدا. اتمنى تكون فعلا عجبتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.